جمال شحادي هو اسم اللي كتير مننا بعرفوهش، بس هو الشخص اللي ربي من جيل صغير مع نزلاء اللي هن ناس اللي كانوا بالسجن لأي جريمة عملوها وطلعوا، عاش معهن، ربي معهن، واليوم مستمر يعيش معهن ويدير بيت النعمة. اجا يشاركنا بتجاربه العميقة وحكمة الرهيبة اللي اكتسبها من إدارة والسكن والحياة مع نزلاء. احنا معظمنا نتبرع لها بأواعي بأي غرض ممكن يكون عنا، قسم مننا بتبرعوا لهن بخدمات، وبيت النعمة من حالها بتساعد ألاف العائلات المحتاجة. جمال بيشاركنا بالحلقة من حكمته على الحياة، على الهجرة، على الدين، على الشجاعة والنعمة الرهيبة اللي الله بعطينا إياها لما نمشي على مشيئته. حاضر always. أنا الكشاف، كن مستعدا دايما. حلو. أنا أول مرة بحياتي كنت بالكشاف. كنت ولا مرة إشي أغراني ولا مرة تشوقت أروح عليه، بس إسا بتحير إيش كيف كان بيكون، كيف أنا كنت بكون لو كنت هلا قريب مع المجتمع وأنا صغير. كنت بتعلم أربط أشياء أحسن. تربط؟ هيك بشوف بالأفلام بيعرفوا يربطوا كل شيء بألف طريقة. إحنا بدناش ربط بالحبال، بدنا ربط بالكشاف. إنه واحدة من الشغلات بعلمك تربط للسرفايفل وهي الشغلات بعلمها بس إنه يعني. بقول الهدف اليوم بالحياة مش نربط خشبتين مع بعض، إنما نربط ناس، نربط أفكار، نربط أشياء مع بعض. هذا المهم أكتر يعني. بس أي هيك. أنا بتشجع كل مرة تحكي الشغلة إنه هذا اللي عم نعمله هون، إنه بشوف الناس اللي بيعملوا تأثير كبير مسطورين. منيح. هذا كمان سؤال، إذا تأثير كبير ولا في تأثير ولا فيش تأثير. النعمة، بيت النعمة. أوكي، بنظر ولا لا، ولا مرة بتقدر أنت كبني آدم ترضي الكل أو الكل يكون موافق معك 100%. في ناس ضدكم؟ ضدنا؟ لا، ما أعرفش إنه ضدنا يجي يتظاهروا قدامنا ويسكرونا المحل وهيك. لا، بس إنه متأكد في مرات قرارات عملناها أو شغلات عملناها اللي مش دائما تعجب الكل it's okay. أنا بعرف أول إشي إنكم عم بتساعدوا الناس اللي عم تطلع من الحبس. لا، واحدة من الشغلات هاي في ناس تعجبهاش. في كتير ناس بالمجتمع مش متقبلين فكرة إنه ليش واحد من السجن لازم يطلع لبرا، خليه بالسجن محله غاد، هذا بني آدم خلص وقته غاد، تعلم ولا أوكي. صار أحسن. لا، خليه بعيد. في ناس بعد عندها هاي التفكير في للاهتمام. بنوصل لهذا الموضوع. على كل حال، أهلين يا جماعة، رجعنا لكم بحلقة مع جمال شحادي. هو ابن كميل شحادي، توفى بجيل 46. هو مؤسس بيت النعمة. بيت النعمة اللي بيعرفوش هي بيت احنا بنعرفها كبيت تبرعات، بنروح بنحط أواعينا غاد، بس هي بكثير أكتر من هيك. هي بتساعد سجناء اللي بنحكي اسمهن سجناء نزلاء، صح؟ أوكي. بيساعدوا كل الناس محتاجة. أنا شفت يعني أوكي، بتساعدوا عيال محتاجة، شبيبة محتاجة، بتساعدوهن ياخدوا حقوقهن زي ما لازم. صحيح. بشكل خاص المحتاجين، الباقي اللي معهم مصاري أو أكتر وموفقين بتدخلوش فيهن بناحية حقوق. يعني احنا تعال نقول ما بنطلع على الموضوع إذا هو حاجة مادية ولا حاجة اجتماعية ولا حاجة نفسية. مرات أي شخص بتوجهه بده مساعدة بابنا مفتوح. فالموضوع ما بيتعلق بالماديات بس. قصتها قصة كتير حلوة، كتير عميقة وكتير مرقت سنين. من وانت من جيل من 1862 عمليا بالنسبة لي، لأنه غاد لما انهدمت، لما كان المفروض الكنيسة تنهدم انتوا بديتوا ترمموها. هذا اللي أنا بطلع عليه. لا، نعمل شوية ترتيب بالأمور. رتب لي. أوكي. الكنيسة اللي بيت النعمة اليوم موجود بمحاذاتها انبنت بال1862، وهي الكاتدرائية الأولى للروم الملكيين الكاثوليك في حيفا. مش انتوا بنيتوها؟ نعم. كاتبينها ترممت بال1982 على يد الوالد والوالدة، وساعتها أقاموا إلى جانب الكنيسة بيت النعمة. أوكي. والكنيسة كانت مهجورة حوالي 40 سنة من وقت قيام الدولة لحد 82. كانت كنيسة مهجورة متروكة. وهذا كان أنا اللي عجبني، إنه كان الهدف إنه مع الوقت تنهدم لحالها. مزبوط. هذا بفكر كان واحد من التطلعات، إنه تنترك عشان بشي مرحلة تنهدم ويقدروا يستغلوا الأرض اللي موجودة عليها لبناء أشياء تاني. زي ما بنشوف اليوم إحنا كل المباني اللي موجودة حوالينا هي مبنية على أنقاض بيوت ومحلات وأماكن كانت موجودة غاد وانهدت، وقسم منها كمان مع الوقت بطل له أثر. أنا شفت الصور عندكم، الأثار كلها كيف كل بيوت انهدمت ما عدا المسجد والكنيسة خلوهن عشان
ولا يتمشكلوا بأمور تاني. كتير قصة حلوة بالنسبة لي إنه بعد 40 سنة رجعت رممت. حياة غد كتير تعجبني. بناته حواليها مؤسسة اللي عم بتساعدوا فيها الناس محتاجين، اللي هي أساس ديننا على المقلي كمسيحية. نعم. الفكرة اللي بلش فيها حياة الوالد والوالدة يطول بعمرها بعد ما تجوزوا بقى كم من أسبوع، هو إنه يستقبلوا ناس مساجين طلعوا من السجن وما كان في حدا يقويهن أو يساعدهن. فمن غاد بلشت الفكرة، وبلشت الفكرة ببيت اللي كانوا مستأجرينه، يعني بيت صغير، وصار الحاجة إنه يلاقوا محل أكبر. وغاد طلعت الفكرة إنه بما إنه في الكنيسة المهجورة المتروكة، بركي بناخد الإذن لاستعمالها بنرممها ومنباشر بالمشروع تبعنا بالمبنى نفسه اللي هو متروك. من جهة الكنيسة بترجع بتعيش بتترمم، حدا بيهتم فيها. من جهة تاني كمان بنعطي بعد آخر للكنيسة اللي هو مش بس المبنى الحجر اللي هو محل بس ليصلي فيه المؤمن، إنما يكون محل لحياة مسيحية فعلية. وطبعا لما أنا بقول حياة مسيحية ومش بس للمسيحيين، إنما تكون مثل كمسيحي للعالم كله. فهيك بلشت الفكرة. أنا عجبتني هاي النقطة، إنه سألتك أوكي في عندكم كنيسة غاد بس يستقبلوا الكل، دروز، يهود، الإسلام، ملحدين، أي حدا عن جد. في عندكم محل اللي بدهم يصلوا بالكنيسة، وفي كمان محل حواليه كل اللي بدهم يصلوا أي دين تاني طبعا، وبتساعدوا الكل. بس بعجز على ذكرت هاي الشغلة إسا. هو أبوك للتوضيح ما كملتش أعرف عليه، هو اليوم مدير مؤسسة بيت النعمة، وكمان أحكي هالجملة الكشاف. أوكي، أنا كمان معلم سرية كشافة الروم الملكيين الكاثوليك الأولى حيفا. وإلى جانب ذلك كمان من سنتين عينت أكون القنصل الفخري لدولة سويسرا بمنطقة حيفا. أوكي تمام. بالنسبة لأبوك قلت لي إنه بدي مع الكنيسة، بس هو بدي ببيته ولا كيف إيش كان؟ إنه يبي يستقبل ناس لبيته؟ نعم، بيته ولا كان بالكنيسة؟ لا، بدي يستقبل السجناء. بيت استأجره بعد ما تجوز كأي زوج شاب بده يأسس حياته ويبلش حياته، واستأجروا بيت صغير. بس بعد الزواج بأسبوعين صار في حالة لشخص اللي طلع من السجن فيش وين يروح. وهو كيف وصلوا له؟ كيف سمعوا عنه؟ شو القصة؟ طلع يعني الوالد كان كل الوقت فعال بالمجتمع، إن كان بالكنيسة، إن كان بأمور اجتماعية تاني، إلى جانب عمله. يعني كان هذا جزء من حياته، عنده علاقاته. فعادة الناس اللي بتحتاج لمساعدة بتتوجه مرات لرجال دين أو لأشخاص معروفة بالمجتمع، وهيك من واحد لواحد توجهوا لأبوه قالوا له في هذا الشخص مش ملاقي وين يروح، بنقدر نساوي إشي معه. فهو استقبله ببيته، وهي كانت بداية بيت النعمة تعال نقول بالمبنى المصغر تبعها ببيتنا الشخصي. وبعد سنة تقريبا انتقلوا إلى كنيسة السيدة بعد ما عملوا فيها شوية ترميمات، وصارت الكنيسة والبناية بمحاذاة الكنيسة اللي هي طبعا من ضمن المبنى نفسه. هو هذا صار بيتنا كعائلة، عائلة كميل شحادي، وبيت العائلة اللي أكبر اللي كمان المساجين والناس اللي توجهوا للمحل تيطلبوا مساعدة، إن كان بمأوى أو أي مساعدة تانية. كيف العيش مع سجناء؟ إنه أنت ربيت مع نزلاء، أنت ربيت مع نزلاء ومستمر لليوم. بعرف اليوم أنت مش بالضبط ساكن معهن، بس كمان بتربي أولادك معهن. من أولها تعال نقول من وقت أبوك، حياة أبوك كان في أي خطر بأي مرحلة؟ يعني إذا بنرجع إحنا لسؤالك الأول كيف كانت العيشة كولد بهيك محل، يعني إحنا بنرجع بالأساس الولد بحس أو بفهم الأشياء اللي حواليه طبعا من لما بفتح عينيه على الدنيا. فإحنا فتحنا عينينا على الدنيا وفي ناس غربة حوالينا لأن جزء من العيلة تبعتنا سجناء. ما كان في عنا أي حكم مسبق عليهن،
إنما استقبلناهن كأشخاص موجودين بالبيت، وهيك إحنا ربينا. فهذا هذا اللي ذوتناه، إنه هدول الأشخاص اللي مش غرباء، هني جزء مننا. أوكي، في واحد عنده مشاكل، بس بالنسبة لنا كان هذا الإشي طبيعي يكون في معنا ناس اللي عندهم مشاكل ويكونوا جزء من هذا البيت. فهذا الأساس تاعي نقول. من غاد شوي شوي طبعا لما الواحد بيوقع على الدنيا ببلش يطلع لبرا، بيروح على المدرسة، بيروح عند أصحابه، بيصير يشوف كمان شو غيره عنده، كيف غيره عايش. صرنا نسأل أسئلة مرات إنه طيب ليش أنا ما عندي غرفة خاصة فيه زي ما صاحبي عنده؟ ليش أصدقائي ما بيجوش عندي على البيت عشان أهلي خايفين يبعتوا أولادي محل فيه سجناء، وأنا لازم أروح عند أصحابي؟ مع إنه أصحابي بالبيت اللي إني ساكنين فيه بقلب عمارة بنزعج الجيران، ودائما في حدا متضايق، وعندي ما فيش حدا حوالي وما حداش مضايقش حدا. للي متذكر المنطقة تبعت وين كنيسة السيدة قبل ما يبنوا كل المجمع الحكومي حواليها كانت ساحة كبيرة فاضية ما فيش حدا تضايقه غاد. فكتير أسئلة، كتير شغلات طلعت اللي كولد سألت عنها، بس كمان مع مجرى الحياة احنا كمان صرنا نفهم الهدف والرسالة والدعوة اللي أهلي عم بيسووها. فصار الاشي أقل يضايقنا إنه ليش ما عندناش هيك وغيرنا عنده. أي جيل بطل يضايقنا؟ بفكر بجيل يعني صغير نسبيا، جيل صف من صف أول، جيل 6 سنين 7 سنين. واو. إحنا صرنا نفهم إنه هون في إشي خاص، في إشي تاني، وصرنا نلاقي الطرق كيف نتغلب على الصعوبات اللي بنواجهها كولد. إنه إسا الوالد كان وعدنا بشغلة إننا نطلع محل نروح ناكل حبة بوظة، فجأة إجا وضع أو شخص اللي بحاجة لمساعدة، لغينا البرنامج. بس دايما كان نلاقي وقت تاني لحتى نكون كمان كعائلة غاد. فولا مرة حسينا إنه أهلنا أثروا فينا. وبفكر من يعني المحل أعطانا كمان إحنا من خلال الخبرات اللي عشنا فيها ننضج ونكبر بجيل أبكر. فبالنسبة لنا بالآخر صار عادي، أوكي هاي حياتنا، هذا الشغل تبعنا، بالعكس فخورين فيه. إحنا فاهمين إنه أبوي وأمي عم بيساعدوا إسا شخص معين يصير محل أحسن. فأوكي ما صارش إسا هذا البرنامج، أكيد راح يصير بعدين، من نادي أصحاب، من نادي جيران، بنلعب مع بعض ومنمشي الأمور. فبفكر تساعدنا إحنا ننضج كمان كأولاد بصورة أكبر وأسرع. طيب نيالك. بس السؤال اللي يضل راس بدنا نرجع له، وبتخيل كمان الأهل اللي كانوا قلقانين، الناس يمكن مش واضح لهم وأنا مش واضح لي. السجناء أحكي النزلاء نزلوا طبعا من الحبس على أساس إنه بطلوا مشكلجية، ولا إنه خلص خلص وقتها؟ لا هيك شوي إحنا متفائلين أكتر من اللازم. طبعا إحنا الهدف تبعنا إنه كل شخص قضى محكوميته، دفع ثمن غلطه للمجتمع، ومرق علاج معين بقلب السجن أو مساعدة معينة، يرجع للمجتمع بوضع أحسن. بس طبعا لاحظنا بعدين أو شفنا إنه في أول إشي عند هذول الناس اللي بيطلعوا من السجن ما في كان كفاية خدمات اللي تدعمن برية السجن. فكتير مرات إني بسرعة رجعوا للسجن، والحياة بالسجن مش دايما هي حياة اللي بتعطيك تقدم حالك لقدام، إنما كتير مرات هي كمان بتجرك لتحت المحلات الغلط. فالأشخاص اللي بيطلعوا هن عن جد أشخاص بحاجة لدعم ومساعدة على القليل بالمرحلة الأولى لحتى يقدروا يرجعوا يكونوا ناس عاديين بقلب المجتمع. وهي هذا الجسر اللي بيت النعمة بيعمله بين السجن والمجتمع، لحتى احنا نعطي هالسجين هذا أو النزيل أو المعالج الدفشة يوقف على إجريه ويكمل شوي شوي لحاله لقدام. إنه كلن بنجحوا؟ لا مش كلن بنجحوا. إنه كلن بوصلوا لأحسن مراتب وأحسن أمل وأحسن أحلام هن كان عندنا إياه وإحنا كمجتمع عندنا إياها فيهن؟ مش دايما، بس في عنا قصص نجاح كتير كبيرة، وقصص النجاح هي اللي بتعطينا القوة نكمل بهاي المسيرة رغم الصعوبات والتحديات اللي موجودة فيها. أما الهدف الأساسي هو إنه الشخص اللي بيطلع من السجن إحنا بدنا نوصله لمحل أحسن لحتى ما يرجع للبيئة والعالم اللي هو وصلوا للجريمة ووصلوا للمخدرات ووصلوا للأشياء اللي مش منيحة اللي عملها، ولأجل هيك انحبس. بعدني ما قدرتش استوعب فكرة الخطر إذا كان في خطر عليك، بس بدي أفشل لنقطة تانية أنت إنه نعم برجع بوضح لك إياها جدا. ولا أنا اللي ما فهمتهاش؟ أوكي لا إنه يمكن ما تغطيلاش زي ما لازم. الخطر دايما كان موجود، وإذا الواحد بيقول إنه ما فيش خطر هذا بيكون إنسان أو شخص بدون وعي كامل للي عم يصير. إحنا عم نتعامل مع ناس
اللي ممكن يكونوا خطيرين، بس في خصوصية للمحل، في طريقة التعامل تبعك مع هدول الأشخاص، في الوعي تبعهن إنه أنا اليوم موجود بمحل اللي عم بيحاول يساعدني. الوعي تبعين كمان إنه إذا أنا غلطت وما كملت بهذا الإطار اللي المحكمة بعتتني عليه ممكن أرجع للسجن. فعدة عوامل مع بعض إذا بتحطها أنت ممكن تخفف شوي من خطورة الموضوع. بس الخطر غاد دايما موجود. كان في شك كبير باللي عم بيعملوه أهلي إذا هذا صحيح، خصوصا تجاهنا إحنا كأولادن، إنه أنتم معيشين أولادكم مع ناس اللي طالعين من السجن ناس خطرين. وطبعا زي ما قلت لك الناس اللي بيجوا لعنا هن مش ناس اللي انحبسوا شهر وشهرين، إحنا ناس اللي بيجوا لعنا في بوصلوا محكوميات ل30 سنة. فأنت بتقدر تفهم من حالك إيش عاملين بحياتهم. فالخطر موجود، بس بفكر الخبرة، الإيمان، الرسالة بيوصلوك لمحل اللي انت تقدر تتعامل مع هذا الخطر. اغلب المرات تتغلب عليه، واذا شفت انه هذا الخطر عم بيقرب عليك شوي شوي وممكن يأذي ان كان حدا من العيلة، ان كان حدا من المجموعة اللي موجودة، او ان كان البيت نفسه، تعرف تعمل الحدود وتحط ستوب وتدخل الجهات المختصة اللي تحميك كمان من هاي الامور. وانتوا في معكم مختصين؟ طبعا ما عنديش فكرة ايش المختصين اللي عندكم؟ عندنا عمال اجتماعيين، مرشدين، في عندنا كمان ناس اللي مختصين بقلب المجتمع، إن كان بالبسيكولوجيا أو بالطب النفسي وكل هاي الأمور. حراس ما في عنا. واو. لا هن حراس البيت، هدول الأشخاص هن حراس البيت. إنه إيه؟ هدول الأشخاص اللي بيجوا لعنا اللي موجودين عنا هن حراس البيت. راسي بيروح بالعكس، لا بدنا حراس بالمرة. لا بالمرة، يعني أنا بقول لك من خبرة 43 سنة معيشي مع هدول الناس. 43 سنة. لما أنت بتعطيهن يحسوا بالأمان، بتعطيهن الثقة على الأغلب. كمان مرة واحد ما بيقدر يعمم 100%، بس على الأغلب هدول الأشخاص بيرجعوا هذا الإشي احتراما للمحل اللي فتح بابه لإلن. فكتير مرات إذا بيجي واحد بتصرف طريقة مش مزبوطة وهن موجودين بيعرفوا يقولوا له ستوب. الوالدة اليوم بعد ما توفى أبوي وإحنا طلعنا من البيت، تجوزنا، أقمنا عائلات، إحنا مش ساكنين مع الوالدة ببيت النعمة، هي ساكنة لحالها غاد. هن يعني بنحس هالقد بأمان إنه هن محافظين عليها وبيحترموها وساكنة معن بدون ولا خوف ولا قلق ولا إشي. فهذا بالنسبة لنا هو واحد من العوامل اللي إحنا هالإشي نطلع عليها إنه بدنا حراسة. بنطلع على عوامل تانية اللي بتخص طريقة العلاج، راحتهم، الثقة اللي يكسبوها، تعاملهم مع المجتمع يتعامل معهم. هاي الشغلات اللي احنا أكتر بنشدد عليها. أما الخوف والإحساس إنه احنا بحاجة لحراسة هو بفكر من آخر العوامل اللي احنا نطلع عليها، مش عشاننا مغمضين عينينا، بس عشان في صار خبرة وفي نظرة معينة اللي بتساعد بفترة التأهيل هذا الشخص ليبني كمان ذاته ويبني ثقته اللي كانت معدومة مع نفسه، مع المجتمع، مع أقرب الناس معه، ومع السيستم تاع نقول الاشي اللي هو عايش فيه. وهاي واحدة من أهم الأشياء اللي احنا بنشتغل عليها بمرحلة العلاج، نبني هاي الثقة. وبدون هاي الثقة صعب كتير تتقدم مع هاي الأشخاص. نعمة العطاء أنا بسميها، إنه يكون في عندكم. عم بتفكر؟ لا هي أكتر من نعمة، عدة نعم، مش بس نعمة العطاء يعني. نعم. هي كتير نعم. يعني اليوم أنا بشكر ربنا على هاي الخبرة، رغم زي ما قلت لك بالأول كتير تحديات كانت كولد وكتير شغلات تدمرت عليها وما وفقتش معها وما عجبتنيش وليش أو ليش لا. اليوم أنا بموقع وبمحل اللي أنا شايف إنه هاي الخبرة، هاي الحياة اللي إحنا عايشناها هي نعمة كتير كبيرة، علمتنا كتير شغلات، من كيف نتعامل مع أشخاص تانية، كيف نتطلع على الإنسان اللي قبالنا بدون حكم عليه وبدون ما نحط له قوالب معينة نحطه فيها. كيف أنا أفهم اللي قبالي، أفهم الخلفية تبعته، ليش هو بتصرف هيك، منين هو جاي. بتطلع على الإنسان بصورة تانية وعن جد بتشوف فيه الإنسانية، أو بتحاول تطلع منه الإنسانية اللي المجتمع والحياة كتير مرات همشتها أو دمرتها حتى. بالنسبة لي هي كتير نعم، مش نعمة واحدة.
كتير ناس تطلع من السجن كل يوم، لا انه انتوا بيت واحد مش عدة بيوت بالدولي، لا لا بلا في عدة نزل عن جد. ايوه انا بعرف بس تبع حيفا. لا ما هو يعني المشروع اللي بلشوه حياة ابوي وامي هو كان اول مشروع بالبلاد يعني تأهيل السجين بقلب اطار نزل بيت. اوكي. طبعا شوي كمان الحكومة فهمت وطورت خدماتها بالنسبة لتأهيل السجين. الحكومة عم بتساعدكم؟ في تعاون، بعرفش إذا بتساعدنا ولا لا، يعني دايما في نقاش وجدال قديش إحنا عن جد في دعم، خصوصا إذا بنحكي على الدعم المادي في تقصير معين، مع إنه اليوم إحنا بمحل التعاون بيناتنا زاد وموجود بوتيرة كتير منيحة، بس إحنا أغلب الدعم تبعنا اللي عملنا هو من تبرعات. بس في أكيد في تعاون مع الدولة، واليوم الدولة كمان من خلال منظومة أو مكتب تأهيل السجين، سلطة تأهيل السجين، بيقدموا كتير خدمات تأهيلية بقلب المجتمع، وقسم منها كمان نزل بمحلات تاني، في بالشمال، في بالمركز، في بالجنوب، كمان هاي أطر اللي بتستقبل السجناء. بس طبعا حتى العدد اللي موجود اليوم ما بكفي، خصوصا بوسطنا العربي، يعني نسبة الإجرام عم بتزيد، نسبة السجناء بقلب السجن هي فوق ضعف نسبة السكان العرب بالدولي. يعني إذا إحنا بالدولي 21%، نسبة السجناء العرب بقلب السجون بتوصل قريب على 50%. لا فعشان هيك في نقص كبير بعد، وفي حاجة لتطوير كتير خدمات، بس واو عم نشتغل على الموضوع يعني. أعطيك العافية بالنجاح، الله يحميكم. ما عرفتش إنه الأشي بطلع 50%. نسبة معينة، بفكر 8000 9000 سجين، حوالي 50% منن عرب. ففي حاجة كتير كبيرة لأطر ولبرامج أكتر وأكتر، خصوصا في ظل الصعود الهائل بكمية الإجرام اللي عم بيكون بوسطنا العربي، خصوصا بالسنوات الأخيرة، واللي كمان كتير عم بيكون فيها تحول من جرائم مثل التجارة بالسلاح أو المخدرات أو الاستعمال أو التجارة بالمخدرات وما شابه. عم نروح اليوم إحنا على العنف أكتر، قتل، كل موضوع الخاوة، موضوع الجريمة المنظمة. فعم نشوف إنه في النسبة عم تعلى كتير غاد، وهذا كمان بتطلب علاج اللي هو مش بس ما الواحد يكون بالسجن وبعد ما يطلع من السجن، إنما اليوم إحنا المجتمع تبعنا بحاجة لعلاج مسبق لحتى شبابنا وصبايانا أكيد ما يوصلوا لهذا المحل. بتروح على مدارس وبتعمل توعيات وهيك؟ طبعا طبعا، يعني قسم من الشغل تبعنا هو بنعمل محاضرات توعية، إن كان بالمدارس طبعا بتنسيق مع المدارس، أو كمان باستقبال عنا الطلاب بالمؤسسة لحتى يجوا يسمعوا عن المحل، يشاركوا مرات بالفعاليات التطوعية اللي موجودة عنا، وغاد إحنا بنعطيهن إرشادات وتوعية عن مخاطر هذا العالم. وكمان في عنا مركز الشبيب اللي من خلاله إحنا نأخذ شريحة معينة من الشباب والصبايا اللي بيواجهوا تحديات بالمجتمع، مش بالضرورة إنه هني مشكلجيين أو فقراء وهيك، في تحدي اجتماعي، ممكن يكون ما فيش أصدقاء، ممكن يكون صعوبة بالعسر تعلمي، وبحاجة لإطار يحوي. فإحنا المركز تبع الشبيب هذا موجود، ومن خلاله إحنا بنقدم خدمات اللي هي بتجاوب على الحاجة الخاصة اللي موجودة عند هذا الشاب أو الصبية، بس كمان نعطي محاولة لنصقل شخصية اللي تكون أكتر فعالة بقلب المجتمع ومش تضر المجتمع. فهيك كمان في هون نوع من تحل المشكلة قبل ما مش بديش أقول نحل المشكلة، صعب نحل المشكلة لحالنا، بس لا إنه قبل ما تبدأ عم قال لي إنه عم تزرع بذور بالضبط، إنه في محاولة لأنه شوي ننزل من هذا الكم الهائل من الأشخاص الشاب، خصوصا جيل الشباب والصبايا اللي اليوم بيدوروا على ربح سريع،
بيدوروا على إحساس بالأمان، بيحاولوا يدوروا على محل يعطيهم نوع من السلطة. وعالم الإجرام المنظم اليوم هو دفيئة لهاي الأشخاص اللي عم تدور على هاي الشغلات. ومن هذا كمان عم بيطلع عدد الشباب، خصوصا الشباب اللي بيكونوا جزء من هذا العالم، وبالآخر الطريق يعني بتودي مش بس لمحل واحد. يعني اللي فايت بعالم الإجرام اللي فيه كتير عنف، للأسف يا مقتل يا السجن. فإحنا اللي بنقدمه للمجتمع حتى لو بإشي بسيط، ونحاول ننزل من هاي الأرقام اللي بتروح لهذا الاتجاه. عظيم. العالم كتير مقنع ومغري بالفكرة تبعت انه كل شيء لازم يصير سريع، وعم نعود حالنا ناخد كل شيء سريع. السوشيال ميديا بتساعد كتير، بما انه كل المعلومات يلا جوجل شات جي بي تي، كل شيء صار سريع. وإضافة للأفلام ويوتيوب، اي شوفوا أنا صرت ملياردير بجيل 17 عن طريق أن عملت هاي الشغلة السريعة. سرعة. والناس بتصير تحاول تتبارى، وهيك بسهولة نوقع بهذا الفخ. انت عم بتساعدوا الجيل صغير، أهلهن بتشاركوا بالمساعدة، بتوعوا توصلوا للأهل كمان الطلاب؟ يعني بصورة أو تاني كمان احنا في عنا إلى جانب السجناء والشبيبة في عنا كمان مساعدة العائلات المسطورة. غاد احنا بنواجه من خلال العمل الاجتماعي اللي موجودة عنا وبتساعد هاي العائلات، إن كان بتحصيل الحقوق، وإن كان بمساعدات بالمواد الغذائية، أدوية وما شابه. كمان بيطلع كتير غاد كل موضوع المشاكل داخل العائلة. فإذا في عائلة اللي عم بتواجه صعوبات مع ابنها، احنا كمان بنحاول نوجه، نلاحق الموضوع، نعالج الموضوع حسب الإمكانيات. يعني أول على آخر إحنا مؤسسة صغيرة نسبيا، ما عندنا كل الموارد، وفي كمان مسؤولية اللي هي مسؤولية مؤسساتية. يعني الدولة مفروض تأخذ عليها المسؤولية، ومش بس الجمعيات والناس الخيرين والطيبين. لازم يكون الاشي مهني كمان، وبطريقة مزبوطة، وطريقة تقديم تقارير بطريقة صحيحة. فالاشي مركب. بس على القليلة انه لما في اشخاص زي ما بقولوا بوقعوا بين الكراسي، لا هون قادر يستقبلن ولا هون، يلاقوا محل اللي على القليلة يعبروا فيه، ياخدوا توجيه، ياخدوا نصيحة، ياخدوا مساعدة معينة. فبيت النعمة هذا الكونسبت الاساسي تبعه، انه تكون باب مفتوح لكل شخص بحاجة. ما بيقول دايما نقدر نحل المشكلة، ما بيقول دايما نقدر نعطي المساعدة، بس على القليل انه في عنوان بيقدر يتوجه له، وهذا العنوان ممكن يوجهه، او ممكن يقدمه خطوة لقدام، او يعطي فكرة كيف ممكن يواجه التحدي هذا. وبهيك احنا بنكون قدمنا المساعدة تبعتنا. بدي اقول لك متواضع بهالنقطة، انه البيت المحل صغير، انتوا عدة مناطق بالدولة. احنا بس محل واحد. مش قلت في عدة مناطق تستقبلوا فيها؟ في عدة نزل بيستقبلوا، بس لو مش تابعين لنا، هدول الحكومة فتحيتن. مش احنا فاتحين. يعني انتوا بالمحل واحد. احنا مؤسستنا موجودة بس بحيفا. بحيفا. بس نستقبل ناس كمان يعني من كل، اكيد من كل محل. السجناء اللي بيوصلوا لعنا بيوصلوا من الشمال حتى الجنوب. عائلات وشبيبة، تعال نقول احنا محصورين بمنطقة حيفا عشان كل موضوع الوصول إلينا. الخدمات اليوم اللي بتقدمها كل المجالس المحلية أو البلديات وما شابه، اليوم صارت موجودة، وأهون لهي العائلات تأخذ المساعدات والدعم من المحل اللي موجودة فيه، ومش لازم تسافر لمحل تاني وتعاني من كل هاي الأمور. مش لازم تسافر لمحل تاني قصدك بريت الدولة؟ لا، يعني إذا اليوم شخص ساكن بالناصري وبده رزمة غذاء أو بده دواء معين، يعني تبعته على حيفا على بيت النعمة يجي يأخذ مساعدة. الاشي مش هالقد منطقي. اليوم في خدمات بقلب الناصري، في مؤسسات بقلب الناصري، في جمعيات بقلب الناصري. بس انتوا كلكم بتشتغلوا مع بعض ولا لا؟ مش بالضرورة. لا. مش بالضرورة، كل واحد عنده توجهات معينة. كل واحد ممكن في مرات يكون تعاونات، بس مرات مجموعة الهدف غير، الخدمات اللي بتتقدم غير، الخبرة اللي موجودة غير. فما بيقول إنه كل نفس الشيء، بالعكس في تنوع معين اللي من جهة مرحب فيه، من جهة تاني
بيكون يمكن حلو كمان إذا في نوع من التعاون لحتى المجتمع من خلال الموارد اللي موجودة فيه يقدر يتكاتف ويقدم أكتر. هو ناس تبرعوا لكم بكل شيء، فيه بيتبرعوا بمصاري، بأكل، بأواعي، أدوية. صحيح. شو كمان؟ خدمات. ألعاب. خدمات. نعم، يعني اليوم في عنا كتير أصدقاء للمؤسسة، إن كان دكتور، طبيب، محامي، معالج نفسي، اللي إذا إحنا بنتوجه له بنقول له في حالة خاصة بدها مساعدة أو بدها اهتمام من طرفك، فهو اليوم بيقدم خدماته على الأغلب بدون مقابل، وإن كان مقابل رمزي. فهي كمان قسم أو جزء من الخدمات اللي إحنا بنقدمها. في عنا كتير مستشارين أو أشخاص مهنيين اللي لما نتوجه لإشي خاص هن موجودين غاد للمساعدة، وهذا كمان نوع من المساعدة. إلى جانب ذلك طبعا في ناس تتبرع بأواعي، بغذاء، بأدوية. أنا هذا اللي بعرفه، إنه نروح لغد لا فوت حالي بالجو اليوم، لبست بلوزة بالشقلوب، بعرف رجل ملحوظ. عن جد بعجز ملحوظ، بس ضل تلزق فيه من ورا لأنه الرسمة من جوا. بس محيرني النزلاء عندكم عندهم حياة عادية ولا إنه بس جوا معكم؟ إنه يعني بيكون معهم تليفون، طبعا كل شيء بيطلعوا يعني بيلفوا عادي، اليوم حياة عادية. يعني الفكرة هي إنه إحنا ما بنطلع السجين من السجن لكمان سجن. إحنا بدنا نطلعه ليبلش هو يتأقلم ويمشي شوي ليمشي بحياة طبيعية. بدنا يصير إنسان طبيعي بالآخر. صح. فهو لما بيطلع من السجن هو كان ماخذ الأدوات العلاجية بقلب السجن، إسا طلع مجبور يطبقها، بس هو بيعرفش يطبقها لحاله. أنت بدك تساعده. شو بتعمله؟ فاليوم أنت لما هو موجود برا، إذا بالسجن ممنوع له تليفون، مسموح يكون معه تليفون، بس كمان بحدود معينة، يعني إنه ما التليفون هو يسيطر عليك أو يأثر على المرحلة العلاجية تبعتك. مسموح له يروح يشتغل، مسموح يروح يزور عيلته، مسموح يروح يشتري أغراضه، بس طبعا كله بإطار تنسيق، بإطار حدود معينة اللي هو قبل ما يجي لعنا بتكون واضحة له وعارف فيها. وهيك احنا زي ما بتقول بتمسك ايده وبنعمل اول خطوات اللي بعده شوي هيك عم بعرج فيها لحد ما يوقف منيح على اجريه ويقدر يكمل الطريق لحاله. طيب قلت في عندكم قصص نجاح كتير حلوة. بحب اسمع عن اشي، انه في ناس سمعنا عنهم مثلا اليوم اللي هاد كبروا وصاروا، ولا انه بحب اسمع عن اشي قصة يعني نجاح واحد براسك مثلا. طلع يعني للأسف او مش للأسف يعني، بس قسم من الشغل تبعنا بتطلب انه الاشخاص هدول ما ينحكى فيهن بشكل علني. في قسم منهم كمان بيحب يحافظ على الخصوصية تبعته. فقصص نجاح عندنا كتير. انا دايما بفتخر، مع انه هدول جزء بس من قصص النجاح تبعتنا، بس دايما بفتخر انه اليوم 3 أشخاص من الطاقم المهني تبع بيت النعمة هن نزلاء سابقين كانوا موجودين، مرقوا فترة التأهيل، تأهلوا يصيروا مرشدين عن طريق كورسات ودورات خاصة معترف فيها من قبل وزارة الرفاه الاجتماعي. عملوا الدورات، أخذوا الشهادات، واليوم هن مؤهلين يكونوا مرشدين اللي من خبرتهم والسيرورة اللي عملوها بيساعدوا شخص اليوم طلع من السجن أو بده يبلش هاي الطريق. ف3 من هدول الأشخاص اليوم هن من قسم من الطاقم المهني تبعتنا. كتير مناسب، بيكون في عندنا تجربة. هذا المطلوب يعني اللي مطلوب. انت لما بتجيب مرشد على القليل فاهم العالم اللي هو عم بيحكي عنه، مش جاي بس بالتيوريا وجاي بالكلام الحلو والأفكار اللي الخيالية، إنما هو عايش الشغلة على جلده. لما تيجي انت بتحكي لواحد كنت تستعمل مخدرات وكنت تنام بالشارع، هو مجرب على جلده ايش يعني انام بالشارع وصايبني كريز والدنيا شتاء وفيش معي اكل او عم بدور على قمعة سيجارة عشان ادخن سيجارة عشان معيش مصاري اشتري. هو عايشها فهمها. فلما بيجي بيقول له تسويش هيك عشان انا بعرف انه راح يصير معك 1 2 3 او انت راح تمرق هاي الاشي، مش راح يجي يجاوب يقول له انت شو عرفك. لا، هو عارف انه هو شخص اللي مرق هاي الشغلة، فبده يسمع للنصيحة تبعته بطريقة تانية. فهذا كتير مهم انه هذا الشخص اللي موجود كمرشد يكون عنده هاي الخبرة. بس ليوصل لهون طلب كتير معاناة، إصرار، قوة داخلية، وقسم من هاي القوة ما كان بيحصل عليها
لو بيت النعمة مش موجود وكان طلع من السجن طوالي لبرا. فعشان هيك هي أهميتنا بوجودنا بقلب المجتمع. عم بفكر فيها انه بيكون صعب للناس اسا مثلا نشوف واحد اللي كان سجين، ممكن مش اكيد مش الكل بيستصعب، بس ممكن الناس تستصعب انه اسا تأمن له بعد ما بالذات مثلا محل الشغل غيركم انتم بتشغلوهن بكل حب وسرور اذا شفتوهم مناسبين، بس محل خارجي بيكون مكتوب انه كانوا سجناء، ما ينفعش يكون سر، لا اذا محل عمل قصدي. هاي القصة شوي مركبة. يعني هو بالمبدأ المشغل اليوم مش مفروض يبحبش عن لا على السوابق تبعت الشخص إلا بمحلات معينة اللي بتخص أمن وأمان وفي إذا في تعامل مع أولاد صغار زي مدارس وهاي الأمور. طبعا غاد في شغلات اللي الواحد لازم يطبقها ويمشي حسبها. بس بشكل عام أي مشغل عادي اليوم مش القانون ما بعطي الحق يسأل عن الخلفية تبعت الشخص، بس كل واحد اليوم يعني قبل ما يشغل أي شخص عنده بده يبحبش شوي عنه، منين هو، شو أصله، شو فصله. فطبعا هذا بيعطينا بيخلينا نكون بتحدي معين إنه نلاقي محلات شغل لأشخاص طلعوا من السجن. بس الحمد لله تعال نقول أو يعني بعد الشغل 43 سنة مع المجتمع قدرنا إحنا نوصل لمرحلة إنه في عنا شبكة واسعة من مشغلين اللي بالأول كان عندن شكوك معينة، بس اليوم صار في عندن ثقة إنه بيت النعمة بيبعث لنا ناس اللي ممكن يكونوا ملائمين. كمان مرة مش دائما بيمشي الاشي 100%، وفي شغلات أشخاص ببلشوا شغل ما بيزبطوش، بيساووا شغلات اللي مش هالقد ملائمة تمام كتير. بس اليوم الهدف الأساسي تبعنا إنه هذا الشخص عشان يقدر يفوت على المجتمع لازم يكون بمحل عمل يقبض معاش يقدر يمول فيه عيلته وحاجياته الشخصية. ومن هذا المنطلق احنا بوقت كتير بكير من بدايتنا بلشنا نبني علاقة مع مشغلين بقلب المجتمع. واليوم بقدر أقول لك في أشخاص هي بتيجي من حالة تسأل في عندكم شاب يشتغل أنا بحاجة لعامل. أي نعم. بس السؤال اللي بضله لسه يخطر بالي أنا يعني توقعاتي عالية من الناس، بعرف إن الواحد بده يتغير من 0 ل 100. أنا بتوقع بينفع كمان يصير فيش حدود، يعني بينفع بشي مرحلة يصيروا محاميين مهندسين كل الأشغال الناس اليوم يعني بتشوفها كأي شيء مثال ممكن إنه بتصير ولا لا؟ ممكن مع محدودية معينة، مش عشان الاشي ما بيسمح، إنما كتير مرات العوامل المجتمعية والبيئة الاجتماعية اللي الشخص موجود فيها. تعرف لما واحد يكون 15-20 سنة بقلب السجن في كتير شغلات بده يعوضها، وهذا بيجي على حساب إشي تاني. واحدة من هاي الشغلات إذا بده في عنده أولاد بده يرجع يربيهن، يكون معهن، يعطيهن الوقت اللي راح عليه مع أولاده. يمكن يكون على حساب إنه هو يدور على محل يتعلم فيه يصير محامي أو بعرفش إيش. بعدين في وظائف معينة اللي بتمنع الخلفية تبعتك، تمنع إنه أنت تشتغل فيها للأسف. إذا أنت كان في عندك إسبقيات معينة في محلات بعرفش يمكن الطب أو محلات معينة اللي أنت صعب يستقبلوك فيها عشان غاد بطلبوا الخلفية الجنائية تبعتك. بس هذا ولا مرة بيمنع إنه الشاب يكون عنده طموح وممكن يتعلم الإشي. وصار في عنا حالات هذا بدي أسمعه. صار في عنا حالات طبعا مش طب تعال نقول مش هذه الحالات، بس إنه مهنة أو صنعة أو أصلا ما ذكرتش طب إشي معين اللي هو بيحبه يتعلمه ويقدر يمارسه بعدين. في عندي شاب قبل فترة يعني بعت لي معايدي، وبعد لي معايدي بعت لي فيديو تعلم لحوالي سنة وشوي، سنة تقريبا، تعلم يكون مشغل رافعات الكبيرة هاي اللي بيبنوا فيها العمارات. وهاي مش كل واحد بوصلها، وبدها كتير شغل وبدها كتير تجهيزات. وهذيك المرة بعت لي فيديو وهو قاعد بقلب الرافعة فوق البلد كلها، تحت البلد يعني البلد قدامه تحته، مصور فيديو كيف هو عم بيشتغل من فوق. وهدول الأشخاص اللي اليوم بيقبضوا معاشات كتير منيحة، هي قلال جدا، فمطلوبة هاي الشغل كتير. كمان من ناحية الأمان
اللي مطلوب فيها، بما انه هي محلات عالي كل التحضيرات بتتطلب كتير كتير جهد، وهو اليوم كتير مبسوط بهذا المحل. طبعا هذا اشي بشجع انه كان بده اياه تعلمه وصلوا واليوم عم بيشتغل فيه. فهيك امور يعني بصناعات وشغلات اللي هن بيشوفوها. احنا بنحاول مرات نساعد ومرات كمان بقواهن الذاتيه بيكملوا بيثابروا وبوصلوا. انتوا بتدفشوش الدين تبعكم الدين المسيحي على اي حدا من اللي بيجوا، بس بعرف انه انتوا بيت مسيحي باساسه، وفي سمعت انه عندكم ايات اللي هي بتكون باساسكم. تمام. يعني احنا المؤسسة بيت النعمة من الاساس يعني الجوهر تبعها ومبني على الايمان المسيحي يعني، وهي شغله احنا ما بنخبيها ولا مره. بس احنا مش مؤسسه تبشيريه بالمعنى انه كل شخص بيفوت لعنا لازم يتعمد ويغير دينه ويصير مسيحي. احنا ما بنتعامل بهاي الشغلات. احنا هدفنا الاساسي نكون مثل صالح لشو الانسان المسيحي لازم يكون تجاه غيره الانسان، مش اليهودي ولا المسلم الانسان ولا الدرزي ولا البوذي ولا الملحد، انما تجاه اخوه الانسان اللي قباله. هاي هي رسالتنا. والوالد يعني هالقد كان ماخد مثلا الآية المكتوبة بإنجيل متى 25 اللي بتحكي عن كنت سجينا فزرتموني، كنت عريانا فكسوتموني، كنت عطشانا فسقيتموني. يعني المحل اللي كان فيها الإنسان بحاجة وإنت كنت غاد موجود. هاي الرسالة. فهذا هو أساس وجوهرنا كبيت النعمة من خلال عملنا بالأشياء البسيطة، بس الأشياء اللي بتتوجه لأخوي الإنسان لحتى يرجع كرامته، يعيش بكرامة، يرجع صورة الله اللي فيه، اللي في مرحلة من المراحل انمحت أو تشوهت لأجل الظروف اللي هو مرأة وعاش فيها. طبعا السنة مش جاي ألوم حدا ولا أحط الحق على جهة أو إنسان أو شخص، إنما عم بقول إنه في عنا دور وهذا هو دورنا. فمثل هاي الآيات هي اللي إحنا بنأسس عملنا عليها. كل موضوع العطاء اللي مكتوب بالإنجيل، العطاء بالأشياء القليلة زي فلس الأرملة، والعطاء بأشياء كبيرة. يعني ما وصلنا لدرجة إنه نضحي بروحنا ونفسنا زي ما المسيح ضحى بحياته عشاننا ليخلصنا، بس إنه تضحي عن أشياء كتيرة بحياتك لأجل أخوك الإنسان يقدر يسترجع كرامته الإنسانية. فهاي الشغلات هي بفكر اليوم إحنا كبني آدمين عايشين بحياة وبعالم اللي هو كتير أناني، عالم كتير انت حكيت على قصة السرعة، وهي يعني بالسرعة اللي احنا ماشيين فيها مش عم نقدر نطلع على الجناب نشوف مين في حوالينا شو هو حاجته مثلا. فكل هاي الأمور مرات لازم احنا نعمل ستوب. وأنا يعني إذا بناخدها مش بس بالديانة المسيحية، نطلع على أي مجموعة، أي ديانة اللي الله موجود فيها حاضر فيها، تطلع انه انت مجبور تعمل ستوب، تطلع حواليك تشوف شو انت عم تقدم للمجتمع، شو رسالتك، شو مش بس ايش انا باخد من الدنيا، ايش كمان انا بعطي، عشان لما انا بعطي بسترجع اكتر من ناحية داخلية. صح. فهاي الامور اللي اليوم شوي احنا بنستفقد لها بالمجتمع، ومهم جدا مهم جدا نعمل مرات هيك لحالنا ستوب ونطلع عليها. الحياة بالدولة هون نسبيا صعبة مع كل الحروب اللي بتمرق فيها وكل الطمع شو بسموها هاي عنصرية شو ما كان. بعرفش إذا معظم الناس بس كمية كبير من الناس بتشوف أوكي الحياة هون صعبة، أنا رايح على الدولة تاني أعيش، وتمام بحترم كل واحد وحياته كل واحد وقراراته. بعرفش قديش أحسن الحياة بمحل تاني. بأمن كتير إنه إحنا نصنع الحياة المنيحة حوالينا وين ما نكون. إذا الاشي فينا نطلعه لخارجنا، مش مهم وين ما نكون مع التحديات. شو رأيك بالهجرة؟ لما أقولك اليوم كل الجيل الجديد عم بيشوف بيوتيوب وبالتلفزيونات كيف الحياة وبالأفلام كيف الحياة هناك وهناك في أوروبا. شو رأيك بالهجرة؟ طلع لا شك إنه إحنا اليوم عم نمرق تحديات كتير كبيرة كمجتمع.
من الأسباب اللي أنت ذكرتها طريقة الحياة، الحروبات اللي عم نمرقها، الصعوبات اللي عم بيواجهها الإنسان بالحياة اليومية بتعامله مع الآخر، بالاحتياجات تبعته اللي مش عم تقدر تتكمل وتتملى لأجل الظروف المعيشية هون، الاقتصادية، حروب وما شابه. كل هذا له تأثير كتير كبير على كل شخص وشخص فينا اليوم. بيكون في حرب، بيكون في أوقات صعبة، كلنا بنفكر شو عم نساوي هون، ليش لازم أضلني هون، خصوصا لما في أولاد، ليش لازم أولادي يعيشوا هاي الحياة، ليش بروحش على محل تاني. خصوصا كمان اليوم أنا بمنصبي كقنصل فخري، تعرف كثير مرات الناس بتفكر إنه يعني تليفون واحد بحضر لهم الباسبورت وبيركبوا الطيارة وبيطلعوا. ففي كتير توجهات لإلي يسألوني كيف نقدر نروح على سويسرا مثلا، أو شو بنقدر نساوي. نهاجر. طبعا الهجرة مش دايما هالقد هويني، في بدك تساوي عدة شغلات، بس الفكرة إنه نطلع من هون ونبلش نبني حياتنا بمحل تاني. عم بلاحظها كتير خصوصا من أزواج شابة، شباب، صبايا اللي عم لاقوا كتير صعوبة. يعني اليوم في عندنا من شبابنا كتير بيطلعوا على الأكاديمية، بيتعلموا، باخدوا شهادة قد الحيط، بيعلقوها، مش عم بيلاقوا محل شغل. في كتير صعوبات عم نواجهها، إلى جانب الضغوطات اللي احنا عايشين فيها، الحروبات، الدمار، الأسى اللي عم نشوفه وعم نعيشه. طبعا احنا ما بنطلع بس اليوم على حوالينا، يعني عم نشوف شو عم بيصير بالعالم. كان في هاي الأسبوع فيضانات، حرب بمنطقتنا هون صار لها 2 سنين، كل يوم في قتل، كل يوم في ضحايا، كل يوم في وجع، كل يوم في ألم. مش مهم إسا عن أنو جهة عم نحكي، في هون أشخاص، ناس أبرياء عم بتروح ضحية شغلات اللي مش دائما إلى إيد فيها. إن كان لعب سياسية، إن كان استراتيجيات معينة، انترست معين اللي عم نعيشه. على كل حال مش هذا موضوعنا نفوت عليه، بس بقول إنه في تصاعد كتير كبير بالفكرة نحو الهجرة. السؤال كمان مرة طرحته أنت كمان بحالك، قديش هوين برا الواحد يهاجر، يترك كل شيء، يبلش حياته من جديد، بعد عن الأهل. إحنا مجتمع اللي كتير علاقته بالعيلة والأهل موجودة، حتى لو صار في تغيير عن قبل 20 سنة وهيك، بس بعد في علاقة وروابط كتير مهمة وموجودة. كل التكاليف، عن شو انت بتتنازل هون؟ اذا انت مشتري بيت، عندك مصلحة اللي بنيتها بايديك وبتعبك وبعرقك، تتركها مرة واحدة وتطلع لبرا. يعني الاشي مش هالقد هوين، فيه كتير صعوبة، وهذا اشي كمان محزن تشوفه، انه في كتير ناس بدها تترك. انا بشوف انه في لنا هون كتير دور كبير، حتى لو دور مهمش ودور عم بدفشونا انه ما نكون جزء منه، بس احنا لازم كمان نثابر انه هذا الدور يصير. عشان انا بفكر اذا بطلع عليها من منطلق مسيحي، واجبي الانساني والديني اكون واساعد بالمحلات اللي فيها صعوبة. ما بقدر اروح اساعد محلات اللي عايشين فيها وهي مثلا كانت رسالة ابوي اول ما تجوز هو وامي، مش رسالته، حتى شرطه لإلها. امك مش من هون، امي من سويسرا. فشرطه لإلها كان انه اذا تجوزنا بدك تيجي انت على البلاد لهون، عشان هون الناس بحاجة لمساعدة. بسويسرا انتوا عايشين منيح بهدوء، في مصاري، في شوكولاتة، في طبيعة، مش بحاجة لأنا اروح اساعد غاد. فعشان هيك اذا بنتجوز انت بدك تيجي لهون نساعد الناس اللي هن بحاجة. وهي هذا الاشي مش بس عندنا بالبلاد، الواحد بيقدر يساعد من موقعه بكل محل. كل شخص هو بيشوفه انه بحاجة لمساعدة. احنا كتير مرات بنحكي انه انا بتبرع وانا بساوي وانا بعمل، او بعد فيش معي اتبرع. التبرع هو مش بس انه احط ايدي على جيبتي واعطي مصاري، التبرع ممكن يكون بكتير شغلات تاني، من ناحية انه احسس اللي قبالي بشعور معين ناقص، من ناحية انه اقدم خدمة اللي يمكن بتكلفنيش مصاري بس بتساعد الشخص اللي قبالي بطريقة كتير كبيرة. فالدعم، المساعدة، التبرع، التطوع مش محصور بكلمة ونص، كلمتين ماديات. ممكن احنا ناخده لكتير محلات. ومجتمعنا اليوم احنا بحاجة لكل شخص عنده موهبة وعنده موارد معينة يقدمها لحتى نقدر نفيق بمجتمعنا.
نوقف مجتمعنا اللي عم بيعيش إسا واحدة من أصعب فتراته من ناحية تدمير مجتمعي أو تفتت مجتمعي. وبالعكس بدل ما إحنا نترك البلاد ونروح لبرا ونتفكك كمان وكمان عشان يصير أهون نفتت هذا المجتمع، لازم إحنا نتكاثف مع بعض، نوقف مع بعض، مرات نضحي، نتواضع، نفكر كيف مع بعض نتعاون، نكون ايد واحدة، ومجتمعنا هذا يقدر يوقف على اجريه، عشان هذا مجتمع فريد من نوعه، مميز، بيقدر يعطي كتير وبيقدر يقدم كتير. عم نشوف احنا رغم كل التحديات اللي موجودة، مجتمعنا اليوم بالأكاديمية عالي، عم بيزيد فيه تزايد. الأفكار اليوم تطلع انت بالعالم، كم من شخص وشخص من بلادنا، من عندنا، من مجتمعنا موجودين بمناصب هالقد مهمة بشركات عالمية. في إيش نقدم. مرات شوي هيك المحل حصرنا ومش قادرين نطلع من القوقعة تبعتنا، بس لا، ما احنا نكمل نثابر ونساوي ونقيم ونحط لنكسر هاي الحواجز. ومش عم بحكي أنا إنه نكسر هون بعنف، شكرا. لا فوق الجملة إنه لازم يكون بسلام، مش نكسر إنه إحنا نتخطى حواجز ونوصل لمحلات تاني لحتى ننطلق. فهون هذا هو التحدي اللي كتير كبير، اللي احنا كمان لازم اليوم بالتربية تبعتنا، بالتفكير الذاتي تبعنا، نبلش نطلع عليه ونغيره شوي. ما نضلنا بالمحل هذا اللي موجود تحت واحنا منعاني واحنا شعب هيك واحنا مرقنا هيك وفيش مصاري وفيش هيك وفي عنصرية وفي وبننسى الاشياء اللي موجودة قدامنا بنقدر نستغلها. مش ناقص، واكيد مش ناقص. بدي احكيها عن حالي بشكل خاص. اعطيت المثال عن ابوك عمل اشي عظيم وبشوفه كقدوة كبيرة، بالذات انه اقنع امك تبقى هون، انه مش مفهوم بدنا نشيله. وبنصلي معها بالكنيسة كل يوم تقريبا، هي بتكون غد. انا في عندي عقدة من هاي الناحية، انا بقيت هون عشان الدولة صعبة. الغريزة هاي مبنية فيه انه اساعد، موجودة وواضحة. اللهبي كل مرة اشوف مشاكل، احنا بنحب نحل مشاكل اصلا. بشوف اذا سافرت على المانيا قبل فترة مش طويلة، كتير حلوة الحياة غد، بطبيعة بهيك قريب على سويسرا، جبال القلب، الغابة السوداء، ناس رايقة، هادي، بيوت خشب، كله هيك كتير حلو. زهقت انه تغيرت حالي عايش هون. حلو بيجي الموضوع مش بس موضوع زهق. يعني اليوم احنا لما بتروح انت كتورست لاي محل، انت بتعيش اللحظات الاجمل لما بتعيش غاد. حلو، ما انا كنت بتخيلها كحياة غاد، انه اعيش غاد. بس لما بتعيش غاد كمان بتشوف انه غاد في تحديات، في صعوبات. انت ما بتعرف اللغة، ما بتعرف الناس، ما بتعرف مش هاي التحديات عم فكر فيها، اللي ما بتعرف طريقة التفكير الثقافي تبعتن. كتير شغلات اللي بتفوت على حياتك وممكن كمان تواجه لك تحديات. هذا الشيء يعني واضح ولازم ناخده بالحسبان. تمام. كيف أنا بدي أتعامل معه هذا إشي تاني. وأنا مش عم بقول إنه الكل لازم يبقى هون، ويمكن في ناس عن جد ما مش ملاقي حالة، ويمكن بتلاقي حالة بمحل تاني بتقدر تخدم بعدين مجتمعها من محل التاني اللي هي موجودة فيه. مش عم نقول إنه كل الناس نفس الشيء. وكمان بديش أشوه وجه المناطق التانية، إنه بلا حلوة الحياة غاد بالآخر، إنه الناس رايقين أكتر وفي سلام أكتر بين الشعب. بس كمان في الحروب الداخلية لكل شعب ومرقها، مش بس في فرق. وأكيد أنا عشان هيك إنه فكرت إنه أوكي حلوة وبقدر ألاقي شو أعمل، وأكيد بلاقي شو أعمل. بس في عندي هون تحدي اللي كتير مستحلي، إنه تعال نقول تبشير، اللي نوصل صوت السلام، صوت قديش المجتمع هون فيه ناس عم تعطي، وبالمرة إنه أساعد اللي حوالينا. هذا شيء كتير حلو. زي كيف ما انت قلت بيمليك من جوا بكتير اكتر من انه مجرد تستقبل. انا بوافقك بنقطه كتير مهمه هون، انه احنا اليوم مجتمعنا للاسف كتير مرات بندور على الاخبار العاطله، هيك احنا بنحس انه عم نشوف اخبار. ولما بنبلش نحكي على الاخبار الحلوه اللي هي الطاقات اللي موجوده بالمجتمع، هيك بالنسبه لنا ممل عن شو عم نحكي. صح. فاليوم كتير مهم كمان هاي الأصوات إحنا نعليها، هاي الأشخاص نبرزها، هاي المبادرات نسلط عليها الضوء.
ونورجي قديش كمان في اشياء حلوه. احنا بس بنحكي انه مجتمعنا فيه كتير مشاكل وتحديات، لا فيه كمان كتير اشياء حلوه. ويمكن كتير صعب للناس بهيك اجواء وبهيك حالات وبهيك ظروف نلاقي البصيص الامل بالحياه. بس لا، إذا إحنا بدنا نتغلب على الصعوبات هاي، أنا بالعكس لازم أدور على هذا الأمل، وهاي الجمرة اللي بعدها شوي صغيرة ضاوي أنفخ عليها نتفة لحتى تولع ويصير في نار. نار اللي هي بتخلق، مش نار اللي بتدمر. فهي الأمور الشغلات أنا كتير بشجع وبحاول يعني أحكي معها مع كل شخص بتوجه لي بطلب مساعدة إنه يترك لهون. نحاول أول إشي نشوف الأشياء اللي ممكن تربطه مع هاي البلاد، عشان كمان مرة زي ما قلت لك أنا بشوف إنه في لوجودنا هون دور كتير كبير لازم يكون أكتر فعال، وبفكر بيقدر يعمل تغيير. بس كمان بدنا يكون في لنا ثقة بحالنا بهذا الموضوع. بدنا ثقة بحالنا كتير. كنت أعلق على المشكلة إنه نصيب لإلي إنه الناس صارت بتحب تسمع على مشاكل أكتر من إشياء منيحة أو كيف إحنا عم نكبر. بشوف يعني الأرقام عندي قديش الفرق لما أحكي على إشي بخوف أو إشي خطر أو إشي مؤلم، وهيك الناس شو بتركز وبتشارك وبتحكي، بس لما إشي منيح هدوء. تقريبا في ناس هيك داعمة بتقول واو محلاه، بس أقل يعني عم ندور على الأشياء اللي عاطلة بالمجتمع أكتر من الأشياء المنيحة. الاشياء العاطله بنركز عليها وبنركز على قديش ناقصنا، والاشياء المنيحه بنقول ما يكون غمض عيننا وكأنها مش موجوده، بس بنفع نتساعد فيها ونكبرها. مهم ينحكى بالموضوع، مهم يكون في تعامل مع هذا الموضوع، واحنا نبلش نبني حالنا ونشوف كمان ندرس حالنا لو إننا نوصل، واي اشياء بدنا نشدد عليها واي اشياء بدنا هقل نعطيها البلاتفورم لحتى كمان يكون عندنا سيطرة عليها. وكل ما كبرنا الاشي بتفقد السيطرة عليه، وساعتها برجع عليك بالضرر أكتر وأكتر. صحيح. كتير ناس معلقانين بالاشي عم تحكي عنه ومش يمكن مش واعيين. بدنا نوعيهن، بدنا يوعوا من حالنا. في عندك أي أدفايس عشان ولا يوصلوا للمرحلة إنه الاشي يقلب عليهن ويوقفوا من إسا؟ أنا عم بفكر فيها يعني كمان مرة كل تواضع أنا مش بمحل أعطي نصائح وهاي، بس أنا بفكر اليوم كتير مهم لأي شخص فينا، لأي فرد فينا يبلش يأخذ مسؤولية أول إشي على حاله وعلى البيئة اللي هو موجود فيها حواليه، ومن غادي بلش ينطلق لمحلات تانية. يعني إذا كل واحد فينا هون عم بغمض عينيه على شغلات وبقول هذا ما خصنيش فيه وهذا مش شغلي وما إليش فيها هاي الشغلات، بشي مرحلة بدها توصله. وأكتر من هيك، يعني إذا أنا اليوم بقول إنه بس أوصل، بس أسير، ساعتها بقدم. أنا تعودت ما أعطيش وعم بستنى تأثير، بس أسير كمان مش رح أعطي. صح. فكتير مهم لنا اليوم إحنا من جيل كتير صغير نكون بقلب المجتمع، نكون لأجل المجتمع. كمان مرة مش ضروري على حسابي، مش ضروري على حساب العيلة تبعتي، بس كل واحد فينا في عنده إيش يعطي ويقدم ويكون عنده مسؤولية عليه بمجتمعنا. فهذا اليوم إحنا كتير ضروري لإلنا نبلش نخطي فيه شوي لحتى نقدر نوصل للمحل اللي هذا يصير إشي مذوت فينا من جوا بدون ما أفكر فيه كتير وبدون ما أعمل حسابات. لما لازم أنا أقدم بالإمكانيات اللي معاي هقدم، مش لسه أبلش أعمل حساباتي إذا لازم أقدم ولا مش لازم أقدم. وهذا يعني كتير من الشعوب اللي كانت كتير ورانا وكتير أصعب مننا من الأشياء اللي مرقوها، واليوم شوف وين إني موجودين. إنه الإشي مش مستحيل، الإشي بس بده شوية إرادة وشوية شغل. يعني ما بنقدر نقول يا رب خليني أربح باللوتو وأنا مش معبي ورقة لوتو مثلا. فالإشي كمان بده شغل مننا، إحنا بده مسؤولية مننا. طبعا مش عم بشجع الناس على الرهان، أنا بس أعطيتها كمثل. لا هذا مثل ماشي حاله. طيب أنا بشوفك عضلي، كل إشي عم نبنيه إحنا هو بعضلي، وإذا كيف ما أنت قلت إنه تسنيت لأوصل بعدين أبدأ أعطي، العضلة عندي عضلة العطاء صارت
ضيفي يعني، ومرنتها كل حياتي. بينما إذا ببدأ أمرنها من إسا بأشياء صغيرة، تعال نقول لما أكبر بيكون صار قد ما أنا كبرت بصير أقدر أعطي أكتر. ديك مرة سمعت قصة كتير حلوة عن المليونير اللي بعطي، الملياردير اللي بعطي، إنه الناس تطلع عليه بتقول إنه أكيد هاد بده يعطي، ما هو معه ملياردات أصلاً لازم يعطي لأنه معه ملياردات، عم بعطي آلاف مئات شو مكان. بس اللي بعرفوش عنه إنه من جيل صغير وهو عم بعطي، لو كانت بكميات قليلة بس ضلوا يكبروا ويعطي والكميات بدها تكبر. بينما هني وين ما كانوا قديش كان معهن مش عم بعطوا ومش عم بمرنوا هاي العضلة، ولا يكبروا على الأغلب. إذا كبروا مش راح يعطوا لأنه ما فيش فيهن النية هاي. ولو يعرفوا قديش العطاء منيح، حسن لما نعطي روحيا برجع لنا، والروح هي اللي بتدعمنا وبتدفشنا، ومن غاد نقدر نكبر اللي عنا. لسه بنقدر نحكي هذا الموضوع كتير. yes. للأسف اللي ما بيختبروا مش راح يفهم شو عم نحكي. وبعض الأشخاص اللي يمكن يحضروا الحلقة يقول لك شو عم بخبصوا هدول التنين، ومش الواحد ممنوع يكون فراير اليوم، وممنوع يساوي شغلات والناس تستغل والناس هيك. كمان مرة هاي قرار شخصي كل واحد بوخده وبيشوف كيف بده يتعامل معه. بس أنا بقول لك من خبرتي، خبرتي المتواضعة، يعني في إشي بالعطاء اللي بعطيك شعور داخلي ولا إشي تاني لليوم أنا أعطاني إياه بالعالم. فهذا تشجيع، لأنه حتى لو أنت مش مصدق الإشي على القليل جرب، وبعد التجربة قرر. أما نضلنا هيك من بعيد مش راح نقدم حالنا ولا محل. فالتجربة هي الأساس. عشان التجربة بدها شجاعة، التجربة بدها تغيير بطريقة التفكير، التجربة بدي أساوي أول خطوة. وإحنا كتير مرات كبشر ما فيش عنا هاي الاشياء. بديش اجرب اشي جديد، بخاف اقدم اول خطوة، بخاف اطلع عن المتبع والعادي اللي موجود عندي. فعلا بتخوف بدون شك. بس بعدين لما انت بتجربها وبتشوف فيها مردود منيح، طبعا اذا جربت وشفت انه المردود مش منيح بكملش فيها، واضح لإلي. بس انه اذا بتشوف المردود بتحس انه المردود عم تشعر فيه بطريقة تاني وإحساس آخر. وكل ما إحنا طورنا هذا الإحساس بصير عندنا كمان الشوق والإرادة إنه نعزز هذا الإحساس. فبفكر الإشي كتير بإيدنا إحنا. واليوم إحنا بوقت اللي عن جد لازم نعمل هذا التغيير. وبتأمل إنه يصير في هذا التغيير. إحنا ولا مرة بنفقد الأمل لو شو ما كانت الصعوبات. بالعكس بنكمل ندور على الأمل، مش من منطلق ضعف. الأمل بالنسبة لي هو مش إشي واحد ضعيف بخليه عنده عشان يقدر يتغلب على مصاعب أو يلتهي عن المصاعب. الأمل بالعكس هو محرك للإنسان اللي عنده قناعة إنه لازم يساوي إشي، ويضل يدور على هذا الأمل لحتى يعطيه كمان طاقة وكمان طاقة لحتى يوصل لهي النقطة اللي هو عم بدور عليها. فبالنسبة لي البحث عن الأمل أو إبقاء الأمل بحياتنا هو مش ضعف، إنما هو مصدر قوة لنا. بلش نتحرك طبعا. وبلشنا ولا مرة وقفنا، ممكن ببين أقل. كمان مرة إحنا بنعرف إنه الناس بتحب ترغب وتتهنى تحضر السلبي أكتر وتشوف السلبي، وهذا اللي شائع على السوشيال ميديا. فاللي عم بعملوا وعم بعطوا موجودين بس مغمضين عين عليهن. كمان مرة أنا بأي شغلة قلت اليوم وعم بقولها ولا مرة بعمم. حكينا قديش في عنا طاقات وقديش في اشياء منيحة بمجتمعنا، بس لازم نسلط الضوء عليها اكتر. صحيح. فالاشي مش قصة تعميم، ومش ناقص ناس عم تعمل مبادرات، ومش انه مجتمعنا موجود بالحضيض. لا، مجتمعنا موجود بفترة فيها تحديات. بس انا الحكي تبعي المقصد منه هو انه نشجع لحتى نطلع لمحل احسن. مش لا جلد ذات ولا انتقاد مجتمعي، بالعكس انه احنا نبلش نطلع نشوف القوة اللي موجودة عندنا ونستغلها لحتى نطلع لمحل احسن. تعرف بيقولوا انه اذا انت مجرد فكرت بفكرة سيارة حمراء
سمعت هذا المثال أكيد، أو حدا قال لك مرة شفت سيارة حمراء، أو قديش بتشوف سيارة حمراء بخلال النهار؟ تقول له بعرفش 0 1، بس باللحظة اللي باللحظة اللي بتفكر فيها بتصير تشوف أكتر. نفس الاشي على هاي النقطة، على قديش في مجالات حوالينا بواب مفتوحة، مش ناقص بس قديش احنا مركزين على السلبي. اشي بيقهر اشي بيقهر، وهذا هو هدف كل البرنامج هذا، انه يعطي النور للناس اللي عم تعطي، لانه مش ناقص. انا كنت عايش هذا الاشي من قبل، عايشه ملان، وانا اليوم كمان عايشه بالمجتمعات اللي عم بروح عليها، اليو سي يسوع حي، الكنيسة ملان ناس عم تعمل خير، ملان ناس عم تعطي سلام، وملان ناس عايش منيح. وكمان بشغلي اللي عم بروح يوم ورا يوم ورا يوم عند الناس، ازورهم ببيوتهم عشان اساعدهم بشغلي، ملان. بس يعني مش عم نورجي حالنا اصلا، خطر يمكن نورجي حالنا، فمش ناقص. بس اللي عم بحكيه هذا المثال بس عشان انه فكروا بالسيارة الحمراء، انه موجودة بكل محل، النور، الناس منيحة، الباب مفتوحة. انت راضي؟ انا كتير راضي انا كتير مبسوط. جمال شحادي، شكرا كتير لك انك جيت، ونشكر الله انه سمعت عنك وعن عملك. انا كل حياتي اسمع من بيت النعمة، اروح ونعطي اواعي وملابس بالاساس، بس هيك اليوم كانت بس هيك، وبفكرش فيه اكتر من ترباية امي، وبعرف انه كتير ناس هيك، واليوم صرنا نعرف عنكم اكتر. لسه كنتوا مش يعني كمان انت مش كتير تعملوا تسويق ومحتوى وهيك، بس لسه عم قلبي بده يكون فيه للناس تسمع عنكم اكتر. هذا الشيء كتير بفرحني، وان شاء الله يعني الناس تسمع عنكم وتوصل لكم اكتر. النزلاء راح يحضروا الحلقة، كثير للاهتمام. ممكن ما بعرفش يعني، ممكن لا فش ممكن يبعتوها، بس يكون حكيتش اشي غلط انا؟ لا اوكي منيح. شكرا لك على الفرصة هاي، وكمان بتمنى لك النجاح باللي عم تعمله لحتى توصل صورة تانية للمجتمع، ويعطيك ألف عافية. الله يعافيك، شكرا، يلا نهارك مبارك. تسلم.